Nous sommes ici aujourd'hui parce que ça fait quelques jours que le bateau Cestar, qui est géré par un groupe d'extrême droite européen qui s'appelle Défendons l'Europe, ça fait quelques jours qu'ils sont en route pour les eaux libyennes pour empêcher aux bateaux des organisations internationales qui font du sauvetage en mer d'aider les migrants. Et du coup, en Tunisie, un groupe, un collectif s'est créé qui s'appelle le collectif contre le navire raciste Cestar. Et moi, j'en fais partie. Et aujourd'hui, on est ici au port de Zarzis, au port de pêche de Zarzis, avec des pêcheurs et des citoyens de Zarzis pour dire non, on ne veut pas que ce bateau vienne en Tunisie. On veut que ce bateau s'arrête et on veut les chasser de la Méditerranée. Qu'ils rentrent chez eux et qu'ils arrêtent de leur propagande fasciste. وتكاتفت جهد البحارة والحرس والمجتمع المدني أن ما تدخلش منظمة عنصرية كيما هذه، هذا ما باش يرجعونا 100 عام لتالي. كيفاش أنت تعمل accusation توقف منظمات إنقاذ تنقذ في الأفارقة على البحر هنا على ليبيا، توقفهم تقول لهم ما عادش تجيبوا للتالي وخلوهم يرجعوا من ليبيا ولا خلي يموتوا، وإحنا ما نقبلوهمش في بلادنا وفي جرزيس. وانا لو الناس تسمع فيا حتى في جابس وصفاقس، خاطر ال direction نتاعها من ال nord، احتمال يدخل جابس احتمال صفاقس، وباش يلقوا حتى بحارة غادي باش يصدوا لهم وما يدخلوش، يروحوا منين يجوا، هما ما قبلهمش في اليونان، في تركيا، في برشا بلايص ما تقبلوش، لان فاتنا العصر نتاع العنصرية. وعلاش ما ننقذوهمش الفرق هذا البحر؟ وعلاش توقف في منظمات كانت تخدم في خدمة جبارة، كانت تنقذ بالألف افريقي يوميا. هذوما ناس على حد المعلومات اللي عندنا معناها موقفين فلايك الإغاثة، فما problème معاهم معناها من أجل أنهم ما عادش ينقذوا. احنا انقذنا مش كان يعني الناس كلها اللي موجودة هني، الخايب روح ب 200 300 روح، عمل مجاني من خلال 15 سنة اللي فاتوا. اليوم زاد كيف كيف ماناش باش نسمحوا للمنظمات هذه الفاشية معناها باش توقف الهجرة وباش مثلا تتعاطى الحاجات اللا أخلاقية في البحر الأبيض المتوسط. وعلى كل حال احنا اللي يهمنا الحدود نتاعنا والمياه الاقليمية نتاعنا، نحبها خالية من جثث، نحبها خالية من برشا معناها ممارسات معناها لا اخلاقية. وهاك علاش احنا موجودين اليوم، وهاك علاش احنا باش نستنوا معناها في المعلومات الصحيحة، معناها قاعدين نتبعوا في ال bateau هذا وين قاعد يتحرك، وين يمشي للغرب، وين يمشي للواحد. فما تم التنسيق مع السلطات المعنية خاصة البحرية، وتم التجاوب مع الموضوع. هكا موجودين احنا كما قلت لك، رانا باش نتبعوا اذا كان تم معناها الموافقة على الدخول نتاع هنا، رانا موجودين باش معناها رانا باش نوقفوا لها في القناة، باش نوقفوا كيما وقفت برشا بحارة في البلدان الاوروبية، في البلدان البحر الابيض المتوسط. انت تو انا اعطيتك message، والله جاب صفاقس ما عندي فيها حتى حد. انتم برا عدوا ال message صفاقس، ما صفاقس عدوا للمهديه، ما نجيش دخله كان المهدية، كان ما دخلش صفاقس يدخل المهدي، وكان ما دخلش جابس يدخل صفاقس، وهي متعدية message انا وصل.